هذه سحارة من روسيا، سمعوا واش راهي تقول. نقدر نسحر كامل الناس غير المسلمين اللي يقولوا هادوما الكلمات، واسهل واحد نقدر نسحره ويسيطروا عليه الشياطين هو اللي يشرب شراب. When faced with various religions, it is very difficult to influence Muslims. They are in a constant connection with the egregore. They do namaz every day and read prayers on a daily basis. هذه هي اخطر ساحرة في روسيا، معروفة بزاف. اعترفت لأول مرة باللي دين الاسلام فيه سر كبير. قالت لو نقدر نسحر اي انسان ماشي مسلم ويجوني ساهلين، mais بصح المسلمين يجوها بزاف صعاب. وقالت لهم خصوصا واحد النوع من المسلمين اللي يقولوا واحد الكلمات اللي حنا نقولوا لهم الاذكار. زادت قالت له المسلمين اللي يقراوا الاذكار الشياطين تاعها كي تبعتهم باش ياديوهم يخافوا منهم. قالت له عطاوني واحد المعلومه غريبه، انه المسلم اللي يقرا الاذكار يخرج منه واحد الضوء، هذاك الضوء يقتل الشياطين. وقالت له حتى من ذاك الشياطين تاعي ما يشوفوهمش. وهذه هي المعلومه مدها لنا الرسول صلى الله عليه وسلم. حلقه كامل وهي تحكي غير على المسلمين والاذكار والقران. وكي سقساها وين جبتي هذوما المعلومات، قالت له هذوما اعترافات تاع الشياطين تاوعي. الواحد يحمد ربي على نعمه الاسلام، وقراوا الاذكار تاعكم. راكم تشوفوا سحاره اجنبيه اعترفت لكم بلي الاذكار هما اللي يحموكم. اذا عجبكم الفيديو ديروا لي abonner وخليوا لي تعليق.